من هلا عم نخبركم عيلة ريتشو الحلقة وننوش. الأخيرة مو بس بتبكي، أنا عن جد تأثرت بالمشهد. الحلقة الأخيرة نحن يعني تمثيل هو بس ولكن والله يعني إلا شوي أنا بدي أبكي بعد شوي. تخيل أنت الموقف عن جد. فانتظروها بعد قليل وحطوا جنبكم علب محارم، يعني بتزعل هي، نحن ما بنحب نزعلكم بس رح نزعلكم. شلون هي زبط؟ ما لنا فيها. نزلنا بوستات جديدة اليوم، تصورناهم صور بتجنن على حساب ننوش وعلى حسابي، وراح ينزل على حساب ميرو وحساب سنود. روحوا هلا كلكم ادخلوا على حساباتنا، حطوا لنا لايكات وكومنتات حلوة بتدل عن محبتكم، وبنرجع بنقول لكم كل عام وانتم بألف خير يا رب، ومبارك طاعتكم وعساكم من عوادة. مو هيك بيقولوا؟ شلون معكم؟ زبطت؟ خلص زبطت. يعني انه اكلنا بالبيت، طلبنا دليفري كرمال مثلا ما نروح على مكان يكون في عجقه وما في مطرح، او تاخروا علينا، يلا ما بيأثر. واخيرا وصل الاكل، طلب هون شقف ريتشو، هون كمان كباب، في جماعة كباب وفي جماعة شقف، وعملنا هون صحن سلطة لانه هدول شايفين هدول كل كم حبة، اي ما بيكفوا ريتشو، ما بيكفوا لريتشو، طلعوا هون. لكن عم تحكي عليه هو بساته قاعد هون، مو عم تحكي على جوزك هو قاعد هون. ايش يعني؟ ايش عم يعني لو انا برات البيت بقول خليه عم تحكي بظهري وخلص. ايش عم بحكي؟ عم بحكي عم تخجلي مني، عم تقولي لهم جوزي بياكل كثير، ولك انا اكلي دوبي عم اكل. ايه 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 صح، يعني عم بموت. زعلان هلا انت زعلت يعني؟ ها؟ زعلان انت؟ هذا كل ما زعل ما في داعي تقولي تعال حالي جاي حبيبتي. بعرف، يلا تفضل تفضل. صحن البطاطا اهم شيء. حاولوا حاولوا تفضلوا حاولوا بس لا تطولوا. ماشي يلا يلا.